اليوم معكم هشام تاع العوينات، الممرض الرئيسي لمصلحه الاعصاب اللي ولات دابا ولات مصلحه كوفيد. كما كتشوفوا هنايا كاين هنا سيركوي بروب وكاين كما سيركوي صار. المهم فوالا هنايا كما كتشوفوا هنا لا فارماسي، هنا لي زارشيف، هنا الفيستير تاع لون، لي فيستير فام، لي فيستير هوم. وهنايا كاين شافيو الماتيريال تاع لابياج. هذا الماتيريال هو اللي كنلبسو دابا، كنلبسو قبل ما ندخلو عند لي مرض السيركوي الصال. نعم فوالا. هنا دابا اذا بغينا ندخل عند لي مرض، هنايا خصنا نعطيك لانفيرمي دابا الماتيريال باش انك تلبس باش تدخل عند لي مرض. كيفاش الطابي باش تدخل عند لي مرض لي السيركوي الصال. شكرا. دونك معكم في دوائية لموس، ممرضة بمصلحة الأعصاب اللي ولات دابا متخصصة لأمراض كوفيد. دونك قبل ما ندخلو عند المريض بيان سور كنحتاجو أن سوا لانفيرميي ولا لو ميدسان ولا أي واحد غادي يدخل لا زون بروب لا زون بلوتو سال، مخصوش يدخل إلا ما كانش بيان ابيي و بيان ايكيبي بلو ماتيريال نيسيسير باش ما تكونش واحد لا كونتاميناسيون للمرض البيرسونيل. D'accord. Donc pour l'habillage, on va a les surbottes, les gants, les surchaussures, des lunettes, un masque FFP2, une charlotte pour la cagoule. D'accord. Quand on va entrer dans les patients, bien sûr, ce qui est nécessaire في le couloir. حنا ملي كندخلوا عند لي مرض بيان سور كنحتاجوا لي سور بلوز. كما كتشوفوا دي سور بلوز من شاك مريض من باسون لباسون خص شونجمون ديال لي كون هيدروالكوليك avant de commencer l'habillage. باش ما نخلوش حتى حنا لي فيروس اي واحد تيلبس ضروري خصو شي واحد اللي يعاونو باش يمشي. تكون السباقين باش تشوفوا المعاناه اللي كيعاني بها الممرض ولا الطبيب باش يقدم لي سوا لهاد المرضى اللي نتمنوا من الله انهم يكونوا مزيانين وراضيين علينا ان شاء الله. دونك دابا تقدر تخدم السيركوي الصال. زهرة شمس، ممرضة في مصلحة الأعصاب. فوالا هاد لو سيرفيس ولا ان سيرفيس بور كوفيد 19. عندنا لي باسيون اوسبيتاليزي في شاك سال. ودابا غادي تمشي معايا باش نوريك لي بروسيدور كيفاش كنديرو كيفاش كنخدمو. فوالا لي سيرفيس نورمالمون في شاك سال كي اوسبيتاليزي فيها ان باسيون سوا بوزيتيف سوا سوسبي. مثلا لي باسيون حنا عندنا بوزيتيف و سوسبي، يعني شاك باسيون بور شاك سال. فوالا لي سال عندنا كاملين كيف ما قلنا انه شاك سال لي دوتي par des canines à l'identification. C'est un repas de vélo qui la qualification gravataire. راح ندخلوا له الغرفه ديالو يفضل له السيرفيس. واهم حاجه كتشكروا الاداره بزاف اللي كتحاول لو ماكسيموم بوسيبل كتوفر لنا كاع لي موين دو بروتيكسيون اللي كنحتاجو ديفون فير فاس لهاد المرض د كوفيد 19 سوا لي بافيت سوا سور بلوز لي كازاك اكسيتيرا. كاع لي موين دو بروتيكسيون كتحاول توفر لينا غير باش يعني ما نبقاوش داخلين على الباسيون اللي ما عندنا حتى شي حاجه. ضروري كل موين دو بروتيكسيون. فوالا لي صال كاملين هذا كامل ان سيرفيس
يعني قبل ما تدخل عند الباسيون وملي تخرج من عنده كيخاصك تشونجي لي سور بلوز و سير شوسور اوسي لي غون وكيما قلنا ها هو الماء هنايا اي حاجه يحتاجها الباسيون حنا راه الاشاره ديالو كنعطيو اي حاجه بان فوالا هاد لو طابلو اللي كنكتبوا فيه توت لي انفورماسيون كونسيرنون الباسيون لو نون البرينون من تدخل اسكي واش ديمارا التريتمون ديالو يعني الكلوروكين اي لازيتروميسين الكلوروكين اللي كتعطى دو فوا بار جور 500 ملغ كتعطى دو فوا بار جور و aussi l'azithromycine اللي كتعطى une seule fois par jour 500 le deuxième jour dans le G2 كتعطى 250 ملغ و دونك لو رول ديال الانفيرمي كيف ما قلت لكم قبيله انه عنده واحد لو رول امبورطون بزاف soit le médecin soit l'infirmier عنده واحد لو رول امبورطون في لا بريز اون شارج ديال لا مالادي دو كوفيد 19 soit كيف ما قلت لكم عنده pour le surveillance ديال لي كونستانت كيما ذكرنا ساتوراسيون الاكسجين الطونسيون ارتيريال لا تمبيراتور وحتى لو تريتمون l'administration ديال لو تريتمون soit le traitement oral soit le traitement par voie intraveineuse bien sûr حيت جينا كاينين دي باسيون عندنا كي نيسيسيت لو تريتمون par voie intraveineuse اللي كنعطيوه ليهم دونك انا ادمينستر لو تريتمون اورال اوسي لو تريتمون par voie veineuse وكيف ما قلت لكم حتى واحد الحاجه مهمه بزاف هي لو سوتيان بسيكولوجيك ديال لو باسيون ضروري لو سوتيان بسيكولوجيك ديال لو باسيون كتحاولوا انه ما يبقاش ما يحسش براسو انه فيه ليزولمون يعني كتحاول كتقول له انه ان شاء الله غادي يكون كلشي مزيان وان شاء الله غادي يتشافى وحنا اصلا راه هادشي علاش حنا جينا هنايا خلينا والدينا وخلينا ديورنا غير باش بور فير فاس لهاد لا مالادي دو كوفيد 19 ونحاولوا بور ريبوندر توت لي بوزوان ديال الباسيون اي حاجه احتاجها غادي يلقانا يعني يلقانا قدامه اي حاجه بغا حنا غادي نعطيوها ليه وكيف ما قلت لكم حتى لو سوتيان بسيكولوجيك ديال لو باسيون ضروري من لو سوتيان بسيكولوجيك ملي يدخل عند المريض ضروري كنحاولوا نعطوه لو سوتيان الماكسيموم بوسيبل ما يحسش براسو انه راه بوحديتو ولا مثلا في عن سال ديزولمون فوالا لو سيركوي سال عندنا شاك باسيون هوسبيتاليزي في الصال ديالو حدا اون طابل في هاد لا طابل كنحطو فيها نورمالمون لي سير شوسور ولي سير بلوز الكول قرعه ديال الماء بيان سور بور لو باسيون اللي يحتاجها و لي غون كي سون بروبر ولا نجيتو بيان سور ماسك دوكسيجين سي بوزوان اي فوالا شاك طابل كيف ما كتشوفوا انها محطوط فيها كاع لي بوزوان وحيتاش سور بلوز اشاك باسيون ملي كنخرجوا من عنده كيخصنا نبدلو لي غون بروبر و لي سير بلوز اي لي سير شوسور فوالا لي بوبيل كيف كانوا داكشي هنايا لي ماسك دوكسيجين كيف ما وريتكم مي الكول وقرعه الماء اللي يحتاجها لي باسيون حنا عندنا هنا لي باسيون كي سون هوسبيتاليزي دون لو سيرفيس نورو اللي ولا سيرفيس كوفيد 19 بون كيما كتعرفوا انه الانفيرمي عنده واحد لو رول امبورطون في لا بريز اون شارج ديال لا مالادي دو كوفيد 19 سوا باغ اكزومبل لا بريز دي كونستانت ديال لو باسيون يعني كنشوفوا اسكو لو باسيون اي ستابل سور لو بلان هيموديناميك اي ريسبيراتوار ا تيتر ديكزومبل مثلا كنشوفوا الفريكونس ريسبيراتوار ديال لو باسيون كنشوفوا لا ساتوراسيون ان اوكسيجين لا طونسيون ارتيريال الفريكونس كاردياك لا تمبيراتور هادشي كامل كنشوفوا يعني سور لو بلان هيموديناميك اي ريسبيراتوار اسكو لو باسيون اي ستابل ou non وكنحتاجوا هاد لو ساتورomètre فوالا لو ساتورomètre دوتي pour chaque patient. Normalement, le service est doté par le saturomètre d'oxygène. Les كنديروا le patient باش نشوفوا كيف ما قلت لكم اسكو لي ستابل ولا كيعطينا لا فريكونس كاردياك ويعطينا لا ساتوراسيون دو Et voilà, bien sûr, les patients راه تتحط لهم الغرفه ديالهم هنا وتياخذوهم. الا كان باسيون كي انستابل مثلا عندنا هنا دي باسيون اللي هما قلال انستابل حنا كندخلوا نعطيوهم الغرفه ديالهم ولكن مادام لو باسيون انستابل كتحط له الغرفه ديالو هنا وكياخذها وبيان سور الا احتاج هذا قرعه الماء وكاينين دي باسيون يعني اشاك فوا كيخصنا سورفيي لي باسيون اسكي بريزونط واحد مثلا بريزونط ان جين ريسبيراتوار ولا يفومي حيت بارمي لي زيفي انديزيرابل ديال لو تريتمون كلوروكين لو دياري اوسي عنده كنعطيو البوسمون غاستريك كيتعطى له لو تريتمون بوغ الغاستريك مثلا كنعطيو لي بي بي وحتى كنعطيوه لو تريتمون بوغ دياري حيت بارمي لي زيفي انديزيرابل ديال الكلوروكين كيدير هادشي و لو برينسيبال شوز هو انه خصنا نشوفوا الباسيون اسكي بريزونط اون جين ريسبيراتوار يعني الا كان كيبريزونطي ان جين ريسبيراتوار ضروري من الاكسجين ثيرابي كيخصنا نديرو ليه يعني غير باش او موان هذيك لا ديتريس ريسبيراتوار ما تبقاش
السلام عليكم، معكم هشام تلوينات، الممرض الرئيسي لمصلحه الاعصاب اللي ولات تحولت دابا لكوفيد 19 تستقبل لي مالاد تاع كوفيد 19. فوالا كما شفتوا كما دوزتوا معنا هاد نقول بريسك دومي جور، شفتوا كيفاش لي زانفيرمي كيخدموا، كيفاش تيخدموا لي ميدسان، كيفاش النهار كي تيدوزوا النهار اللي تيكون شاق، وشفتوا كيفاش كيلبسوا الا بغى يلبسوا راه غير اللباس شحال فيه، وشفتوا الدور ديال الممرض كي تيكون الدور ديالو اتجاه للمالاد ديال كوفيد 19، انه خصو واحد البريزون شارج توتال اللي كيدير لي مالاد كما هضرت معكم الممرضه زهراء دابا واحد شويه. مهم كان حنا كنحاولوا اننا نساتيسفيو لي بوزوان ديال المرضى كاملين، كنحاولوا باننا نكونوا على حسن الظن ديالهم ونقفوا بجنبهم، ندير لهم السوتيان بسيكولوجي، نكونوا حداهم، اي حاجه يحتاجوها يلقاونا، ندير لهم بريزون شارج توتال كونستونت كلشي كما هضرت الاخت الممرضه سابقا الاخت زهراء. المهم حنا كما كتشوفونا النهار ديالنا كي تندوزو نهار شاق، راه هكا من 8 الصباح حتى ل 8 العشيه. كما من هذا المنبر بندوز واحد الميساج للاداره والبوبيلاسيون. الاداره كنشكرها بزاف على المجهودات اللي كدير معنا باش توجد لنا لي ماتيريال باش نخدموا باش نحميو نفوسنا، وكدير معنا واحد المجهودات اللي كبيره اللي حتى هما تنشكرهم بدوري على المجهودات اللي تيقدموا. وبغيت ندوز واحد الميساج اخر للبوبيلاسيون من الناس، الله يجازيكم بخير. كما كتشوفونا كي تندوزو النهار ديالنا كنتكرفسوا مع لي مالاد، الله يجازيكم بخير. حنايا كما حنايا مسامحين في وليداتنا ومخلينهم، وشحال هادي ما كنشوفوهمش واحد المده طويله ما كنشوفوهمش، سامحين في والدينا، سامحين في بزاف د الحوايج. الله يجازيكم بخير. تنتمنى منكم حتى نتوما بقاو في ديوركم والتزموا ديوركم تعاونوا معنا، الله يجازيكم بخير وشكرا. كل هاد المسائل اللي كنديروا من اجل وطن حر وشعب سعيد، وشكرا لكم. دونك معنا مدام جميله، هي لاجون ديال فام دو ميناج معنا هنايا في السيرفيس. هما الله يجازيهم بخير، عندهم واحد لو رول تري امبورطون في لو سيركوي ديال كوفيد. الله يحسن العوان، كيهتموا بالنظافه ديال لو سيرفيس ولي باسيون شنو خاصهم، يعني عندهم واحد الدور مهم بزاف. داكوغ دونك دابا راه غادي كما كتشوفوا راه لابسه لا توني ديالها، غادي تدخل عند لي باسيون لي بوزيتيف، غادي دير لهم داكشي اللي خاصهم، تنقي لهم لي طابل دو نوي لا شامبر ديالهم، والله يسهل عليك والله يعاونك، الله يشافي الجميع. بون ملي كنكملوا الخدمه مع لي باسيون وخصنا نتاكدوا انه سالينا كلشي، يعني شفنا كلشي ودوزنا التريتمون كامل، في ديك الساعه كنبداو لو ديزابياج. بون بور لو ديزابياج هو فيه لو ريسك كبير بالنسبه للو بيرسونيل انفيرميير ولا بالنسبه للميدسان او لا كسوا البيرسون اللي لابس. يعني لو ديزابياج خصنا ضروري يعني نعرفوا كيفاش نحطوا داكشي وكيفاش نحيدوا لي لينيات دو بروتيكسيون يبافي اف اف بي 2 حيت هو لو ريسك دو كونتاميناسيون بزاف. تما فين كاين لو ريسك دو كونتاميناسيون. بون اول حاجه بعدا كنكونوا حاطين دايره الجنايه فين كنديروا باريل، غادي نحيدوا لو سيربوط هما الاولانيين، واشاك جيست كيخصني نديزانفيكتي يديا. اشاك جيست كنقيسوا شي حاجه كيخصنا نديروا ضروري لا ديزانفيكسيون باغ لالكول. غادي نحيدوا لا سيرفول. Lunettes de protection باش نترونبيو الجافيل pendant 20 minutes ou bien 18 minutes. Et on va terminer par une désinfection hydroalcoolique où
en même temps, on se le dit pendant ces 40 secondes.